السلام عليكم، الف مبروك منتخبنا العراقي اولا. ثانيا، احنا نريد نوصل رسالة لرئيس الوزراء المهندس محمد الشياع السوداني والى وزير الصناعة. نناشد انه قال رئيس الوزراء لا تستطيع الدولة تشغيل كل الخريجين، يعني اكو ناس حتى مو خريجة هاي ما لها تعيين نهائيا. زين، هذول الشباب عاطلين عن العمل، وعندنا مصانع متوقفه منذ الاحتلال الامريكي عام 2003 واكو قبلها بوقت الحصار اللي صار. فاحنا نريد اعاده فتح المصانع. هذه المصانع تشغلها اقل شيء لا يقل عن 200 شخص. هذا المصنع اللي وراي مصنع بالاعظميه، منطقة الاعظميه، لمعمل صالح افندي. هذا المعمل الرجل سوى جامع وسوى مصنع وقف لله تعالى. هذا الوقف صار لوزارة الصناعة.